دير بالك ما كان عندي خير علي تفضل حاجة
يلا على رجعنا. عمو دير بالك روح على اليمين. يلا Thank you.
Dapat. شلونكم ماجورين؟ ولا مزين؟ لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ قدام. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
الله. يا عرب دوار والسنة بلا هاي
عقوب عقوب يا شايف هذا تبع حرم لا قهوة شايف قهوة قهوة شايف جاها عرب دوام والسنوبة لها ثلاثة
عقوب عقوب يا شايف
عمو دير بالك روح على اليمين. علي